شريت كل منتج بيساعد على الشخير موجود في العالم، وراح نجربهم واحد واحد وننام باستخدامهم واحد واحد ونشوف إذا هل في حل حقيقي لهاي المشكلة. أكيد شفتوا فيديو إلي أنا بشخر قبل هيك. الموضوع صار كتير منتشر، ما في داعي حتى أحاول أخبيه. ومن وقت ما انتشر الموضوع والناس يبعثوا لي منتجات المفروض تساعدني بالشخير، بس بصراحة كل ما أجرب واحد على الفاضي ما بيشتغل. فعشان هيك في فيديو اليوم قررت أعمل معروف مع كل مشخرين العالم. إذا عندك صاحب أو أخ بشخر احضر هذا الفيديو، لأنه في هذا الفيديو رح أجرب كل منتجات الشخير عشان نشوف أي واحد فيهم رح يزبط. أول منتج، كل حدا بشخر بالعالم نصحوه بهذا المنتج. عبارة عن زي لزقة بتلزقها من خارق وزي السحر بتبطل تشخر. فاللزقة المفروض لما تلزقها هون ايش تعمل؟ هيك بتفتح المنخار فبتصير هيك تشم كثير هيك، فاهم؟ يلا نروح نجربها. هلا والله احنا اليوم مع بعض في نفس غرفة النوم. طبعا زوجتي صبت اضطرت تسافر على الامارات عشان تعمل اعلان، وانا كثير زعلان. اوكي كمان 5 ثواني زعل. منتجنا الاول استيكرات الشخير. هذا افضل نوع موجود في السوق، يعني اذا ما زبط ما في ولا نوع يزبط. هلا هاي لازم تنحط بالضبط هون، يعني عشان تفتح هدول. اوكي رب الله، حاسس حالي عم بتنفس كثير اكثر. كل هالروائح، او ماي جاد. حاسس حالي عم بتنفس HD 3D. طيب يلا نروح ننام ونشوف اذا رح تزبط او لا. وهيك اجى وقت النوم. طبعا عملية النوم كانت بصراحة شوي صعبة لانه في اشي ملزق على منخاري، بس كل شي كان على الفاضي. فالمنتج الاول فشل، بس هل كل المنتجات هيك؟ المنتج الثاني والله ما بعرف ايش هاد يا زلمه، ايش هاد؟ زي اشي وات؟ اشي زي بلاستيكة بتحطها هون هيك في النص، هيك زي بتعرف هذا الحلق اللي بحطوه؟ طلع هاد تحطه. خلينا نجربه. اوكي بصراحة الموضوع كثير مش مريح. حاسس كأنه في حدا ماسك منخاري طول الوقت. بصراحة المشكلة انه مش حاسس حالي عم بتنفس احسن، بصراحة حاسس حالي عم بتنفس اسوأ. يعني مش عارف. ايش الهدف من هاي القطعة؟ مش فاهم، كثير غريب، احساس جدا مزعج. مش عارف كيف راح اقدر انام هاي الشغلة عم. واو كأنه الشخير شوي خف، يعني طلعوا قبل وطلعوا بعد. فعليا خفف الشخير شوي، فنعطيه يعني نص نقطة. ما تسألوني أنا نفسي مش فاهم. بلوزة. أنا ما بعرف مان، هل فيها إشي مغناطيسي؟ فيها إشي غريب. فيها هون مربع طلع. شو المفروض يصير؟ ما في على الورقة ولا إشي يشرح شو أم البلوزة بتعمل. إيش أسوي في البلوزة؟ كيف هاي حتساعد؟ مش فاهم. وهيك كمان منتج فاشل انضم للقائمة، اسمه تشين ستراب، يعني إشي عشان منطقة الضغط. أولا حلو فهمت. هون الدان هيك إشي إذا هيك مفروض somehow هاي توقف الشخير. اوكي بس حاب احكي شغله قبل ما نجرب المنتج. تصوير هذا الفيديو كثير تعبني، لاني اضطريت انام واصحى وانام واصحى وانام واصحى مليون مره. فكل اللي بدي اياه منكم من باب الدعم انكم تشتركوا في القناه، لانه كمان 10 مليون في حفله معجنات، وحفله المعجنات هي حتكون على مستوى الوطن العربي. فاشترك يا عزيزي ويلا نكمل. مش عارف. مش قادر اعرف وين لازم تنحط، كيف هيك مثلا، مش قادر اعرف صراحه. بس هيك عم بنخنق، حاسس حالي عم بنخنق،
حاس حالي عمال خنق. متوقعش الهدف اني انخنق، اتوقع بالعكس الهدف اني اتنفس احسن فعليا. بعرف حطيته هيك. يلا نروح ننام ونجرب. المنتج كانت نتيجته شوي غريبة، لأنه في البداية كان الوضع جدا هادي وبالمرة ما شخرت، بس بعد كم ساعة صرت أشخر شوي. بس بعديها فجأة ربنا الله في أعلى نقطة وصلتها كنت كثير أوطى من الإشي المعتاد علي، وبصراحة حسيت جسمي عم بيحارب القطعة عشان يشخر. رح أعتبر هذا المنتج منتج ناجح. هذا المنتج الباكجينج تبعه جبار، تحسه معمول رائع مدروس، مش هبل يعني، لا إشي مفهوم ومدروس، إشي للأسنان الواضح. يلا نفتحه بطريقة حضارية. كمان واحدة زي هاي. ايه حبيبي لا تحكي لها الأذكر جوا. لا هذا اشي للأسنان. لا هاي الأذكر مستحيل، معقول اشي زي هيك؟ موضوعها خطير صراحة، هاي اشي جدا خطير. يلا نجربها. كثير غلط حاسه، كيف هيك؟ فاهم. هذا المنتج فكرته ناجحة لأنه مستحيل تقدر تشخر إذا أصلا ما نمت. هذا الإشي هو أسوأ اختراع في العالم، وكمان إشي هو في مكان الأسنان اللي فوق والأسنان اللي تحت، بيخلي فكي يطلع لقدام هيك فاهم؟ عشان اقدر احطه في المكان صح اسناني. كثير مش مريح، يعني كثير مش مريح. قطعة غبية بكل معنى الكلمة. بس خاتم الشخير ومكتوب عليه بالصيني. الصينيين عندهم خاتم لكل شيء، عارفين؟ في خاتم لكل شيء، لكل مشكلة عندك حتلاقي لك خاتم. ممكن لو سمحتي ما تشخري؟ ما بتضحك. واو، الخاتم عليه حفر من ورا، يعني في تكنولوجيا حديثة، يعني بجوز حتى المخلوقات الفضائية ما وصلوا لهي التكنولوجيا. يلا نجربه. تعرفوا شو يا جماعة؟ صحيح انه خاتم الشخير مبدأه غبي وما حدا منكم مصدق انه ممكن يزبط، بس انا مآمن ممكن. هذا اشي الكتروني، يعني اشي مكتوب عليه سمارت انتي سنورينج ديفايس. سمارت، ما دام هي سمارت امورنا تمام. سمارت ايش ايه شو هاد؟ شو الفكرة؟ جهاز الشخير الجبار، في عليه حديد هون من تحت، بعرفش كيف تلبس، يمكن على راس الواحد، معقول على راسه؟ مش معقول، استنى شوي. اوه والله جد، ايوه انا والله كنت فكرها ساعة يا زلمة. بس طلعت لازم تحط هون. يلا نجرب. اوكي هاي الجهاز شغال وكل شيء، بس في شيء مش فاهمه، كل ما اكبس الكبسة بيزيدوا الضواو. ليش؟ ايش اللي بيحاول يعمله الجهاز هذا؟ طب يلا نلبسه مبدئيا بعدين نحاول نفهم. كان هيك هون هيك، شغلته على الماكسيموم قوة ومش حاسس ولا شيء. كأنه بيكهربني. اسمعوا يا جماعة أنا بكهرب ضعف القوة. مش فاهم أنا على أي أساس هو ليش بكهرب، ما بعرف. لا هيو أنا عم بحس بالكهرباء بس ضعيفة هاي المرة، بقدر أتحمل. قبل شوي كانت حسيت كأنه حطيت وجهي على سلاك كهرباء. لسبب ما المفروض الكهرباء تخليني ما أشخر، بعرفش. خلينا نجرب ننام. كان عملية النوم شوي صعبة كونه في جهاز عم بكهربني بوجهي، بس بالأخير نمت. وللأسف هذا الجهاز طلع كمان حكي فاضي.
ما بتصدقوا قديش انا من زمان نفسي اجيب هاي الشغله واجربها. عباره عن مخده المفروض تخلي الواحد ما يشخر. في ناس تحكي انها تزبط يعني بصراحه ما بعرفش. وثقيل عاوزها ثقيل. في كيس جوا الكيس. اوكي بلشت تتضخم. في شيء لازم اعمله عشان اساعدها. مفتوحه صح؟ يا جماعه المخده مفتوحه من النص. لازم احط راسي جوا مثلا. مش عارف اذا هيك يعني الفاينل فورم تبعها ولا هي لازم تتضخم اكثر. بس هيك مترهله بتحسها مجعده بتحسها عمرها 70 سنه. خلينا نجربها ونشوف شو راح يصير. انا جد حاسس انها حتزبط بصراحه. انا جد داخل بايمان قوي. مشكلتها انه ريحتها بتخزي. انا من هون شام ريحتها وعارف حالي راح اعاني حتى انام. بس يلا نحاول. اوه مش مريح بالمره. اوكي الشخير يمكن يكون خف بنسبة 10% بس، فبرضه بنعطي هذا المنتج نص نقطة. يعني بين كل المنتجات اللي جربناها في بس منتج واحد يعتبر شوي زبط، وفي منتجين يعني عليهم علامة استفهام، بس بشكل عام ما في ولا منتج قدر يخفي الشخير. هيك اعزائي المشاهدين انا ريحتكم منكم تجربوا كل هاي المنتجات. في اي منتج من هدول انت جربتهم؟ اكتب لنا بتعليق. خوارزميات اليوتيوب تحكي انه هذا الفيديو حيعجبك لما تروح تجربه.